السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في مركز أبو جهاد فرع الباحة. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا ضمن السيارات اللي عندنا اليوم تاهو موديل 2015 مع المهندس أحمد. هلا يا شيخ علي، كيفك؟ حياك الله. طيب، كيف الحال؟ يجينا بعض الزباين يقول لك يا اخي صوت العمود عادي. كيف عادي؟ كيف؟ شوف كيف. اي والله. شوف كيف حافرة؟ مكسور كسر. خلك من هذه البرادة اللي مع العمود، وين بتروح؟ وين؟ ارجع شوي، ارجع. شوف وين تروح؟ على مجاري الزيت. شوف كيف تشخطها، شايف؟ اي نعم. شايف؟ هذه البرادة ها؟ ايه، هاي البرادة كذا تسوي. بعضه يقول لك لا العمود يمشيني سنة، يمشيك ما اختلفنا، بس خرب لك المكين. فالافضل من سمعت صوت عمود تفك تشيك عمود مضروب، تغير وتغير تكات، تحافظ على السبايك، تحافظ على الماكينه اكثر واكثر. تمام. طبعا برضو ان شاء الله بعد ما نخلص حنصور فيديو ثاني وقت التطبيق. طيب هذه بحالة الآن الماكينة من جوا سليمة إن شاء الله؟ ان شاء الله باذن الله. طبعا هذا بدايه، ما الرجال يقول لي واقف السياره. اي نعم. لو انه ماشي عليه شهر ولا شهرين روح السبايك راحت الماكينه كلها، بينما تكلفوا 6 7 مع القطع مع شغل اليد، بينما تكلفوا بعدين 12 و13. نعم. يعطيك العافية. حياك الله يعني. طبعا هذه الماكينة بعد الفك زي ما انتم شايفين كمية الوسخ اللي فيها. إن شاء الله تعالى حنوافيكم فيديو ثاني كثير. هذه القطع الباقية اللي هي الروس، هذا الراس الأول وهذا الثاني، وباقي الأغراض اللي هي غطيان البلوخ والثلاجة. حنوافيكم إن شاء الله تعالى بفيديو ثاني بعد أثناء بعد التنظيف، بعد ما نجيب القطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. طبعا رجعنا لكم فيديو جديد التاهو 2015. طبعا هذه الماكينة بعد التنظيف مع المهندس أحمد. هلا يا علي. هلا. كيف الحال يا غالي؟ طيب ما شاء الله. هذه الأغراض ترى كلها كامله جبناها، شايفه؟ ايوه. العمود جديد. ايه. طبعا كل الاغراض مكانه. ما شاء الله. حجم التركايات سلك دائما. اي نعم. وجيه الراس. هذه وجيه الروس ها. هذه برضو اغراض مختلفه. طرمبة الزيت. هذه الاغراض ما شاء الله تبارك الله بعد التنظيف اللي هو الكارتير والصدر، غطيان البلوك. هذه الروس ما شاء الله تبارك الله زي ما انتم شايفين. هذه طرمبة الزيت والتكايات من حاجاتها ما شاء الله تبارك الله، بيوت التكايات. هذا العمود ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه وجيه غطيان البلوك، الصدر ما شاء الله. طبعا هذه وجيه الطرمبة، طرمبة المويه، شريحة التايمن ما شاء الله تبارك الله. هذه الاغراض، وهذه طرمبة الفرامل ما شاء الله تبارك الله. حياكم الله مركز ابو جهاد فرع الباحة.